تفضل. السلام عليكم اخت ثانية. اهلا السلام وسهلا. عليكم. اهلا وسهلا، تفضلي. ابو علي، هسه طلعت اسمي يوسف بن اشواق، فكرة انفلونزا ونزلت الصدر. اول ما نزلت الضحى كلش قوية ويابسة، هسه صدرها مكنج، يصير عندي الام برجلي وسخونته بس بوجهها، ايده وجهها باردة. كل الامراض. عندك ورقه وقلم؟ امرني ايه دليل؟ اولا هذه السعال او النشله يؤخذ الى زنجبيل 200 غرام، قرنفل 10 غرامات، خردل 50 غرام، وحبه سوداء 30 غرام. ذني يجمعن كلهن ويطحنن، يغلن مع العسل ومع الحليب، وياخذ الانسان يوخر يرطب صدره. زائدا يؤخذ معاهن 100 غرام الفجل يوضع عليهن ويغلن. وبهذه الطريقه هذه طريقه ثانيه. وبعدها يؤخذ كرفس 200 غرام و400 غرام جوز، هذا مع العسل كذلك يؤخذ. مو يطيب غصبا عليه، يطيب من هذا كله لانه عنده قله مناعه وعنده تعب في الرئتين. شكرا لك. اهلا وسهلا. شكرا لك ستنا الكريمه، اكيد نتمنى الشفاء لمريضك. نرجع الى تفضل. عذابا قريبا. عذابا اذا قريبا عذابا